السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا واحد القضية اللي هي خطيرة جدا، قصة مغربية، قصة واقعية، قصة مغربي ومصري واللي تحكموا بالإعدام. غادي نحاولوا نتعرفوا على السبب اشنو هو. إذن فهاد القضية هذه هي كترجع لعام 2018 بالضبط، الليلة ديال ذكرى عيد المولد النبوي. واحد المستثمر مغربي كيستثمر في الطب البديل غادي يمشي يكري سيارة من واحد لوتيل اللي هو مصنف بمدينة طنجة، وفاش كرا هاد السيارة هادي وراجع في الطريق غادي يوقف بملابطة، وهنا غادي يوقفوا عليه واحد جوج ديال الأشخاص. هاد الجوج اللي هما واحد مغربي وواحد مصري غادي يضربوه للراس ديالو حتى غادي يطيح وما غيعقلش على راسو، وهنا غادي يهزوه وغادي يحطوه في السيارة ديالهم هما، وغادي يمشيو لواحد الدار بمنطقة مغوغة. ولكن في الطريق غادي يفيق من الوعي، حيت هما منين ضربوه صافي طاح ما عقلش على راسو غيب. اذا غادي يفيق وغادي يحاول يهرب، وهنا غادي يدابز معاهم، غادي يشدوه غادي يضربوه، يعني كان عندهم واحد السلاح ديال الحديد، غادي يبقاو يعطيوه حتى قتلوه مرة. وهنا مشاو كملوا طريقهم وداوه لديك الدار ديال مغوغة، وغادي يخرجوا غادي يمشيو يشريو 70 كيلو ديال الفاخر، وغادي يجيبوا معاهم ليسانس وغيجيبوا معاهم الماء القاطع. ولا غد ليه يعني في اليوم الموالي غادي يمشيو يديو هاد الجثه هادي غيحطوها في الكفر ديال الطوموبيل، وغادي يمشيو لواحد الجماعه الاسم ديالها حد الغربيه، وهناك غادي يحطوا الجثه وغيقطعوها مزيان طراف وغيشعلوا فيها العافيه حتى غادي تولي ارماد، وغادي يزيد يكبوا الماء القاطع باش يخفيو يعني العلامات وخفاو دوك الادوات اللي استعملوا ديال الجريمه النكراء، خلاوها تماك ومشاو في حالهم. ومنين غادي غيمشيو ليه للدار ديالو حيت عارفينه فين ساكن، وغادي يسرقوا ليه مجموعه ديال الاغراض عنده، يعني اي حاجه اللي هي عجباتهم في ديك الدار هزوها، وهما يلقاو عنده الفلوس، لقاو عنده واحد لاصوم ديال الفلوس، غادي يسرقوها حتى هي وغادي يمشيو في حالهم. ولكن كيف ما تنقولوا راه الروح عزيزه عند الله. غادي تكتشف هذه الجريمه هذه وغادي يتم استدعاء المصري لأنه سبق وكان عنده معاه واحد المشكل، وهذاك المشكل اللي هي صراعات يعني تجارية غادي يدخل بسببها المصري للحبس. لذلك فمنين غادي يخرج من الحبس غادي يتلاقى مع هاد صاحبه المغربي، وهاد المغربي هو اللي غيفتي عليه هاد الخطة هادي، وغادي يقول ليه اجي نفضيو معاه. وهنا غادي يبقاو مراقبين السيد بين مدينة الدار البيضاء وطنجة، لأنه هو كيتنقل بين الدار البيضاء وطنجة باش أنهم يصفيوها ليه. وفاش داروا إعادة تمثيل الجريمة فهما غادي يكشفوا على الخطة ديالهم، يعني من الأول حتى الأخير، كيف أنهم كانوا تيترصدوا ليه وكانوا تيراقبوه، وكيف أنهم تبعوه، كيف أنهم ضربوه، كيف داو الجثة، كيف خباو الأدوات ديال الجريمة. إذن فهنايا غادي تتم الإحالة ديالهم بجوج بهم على محكمة الجنايات الابتدائية بمدينة طنجة، وهنا غادي يتصدر واحد الحكم بالإعدام بتهمة القتل العمد مع سبق الإصرار والترصد. ومؤخرا غادي يتم تأييد هذا الحكم هذا من طرف محكمة الاستئناف. لكن من بعد ما تحال هذا الملف أو هذه القضية هذه على محكمة النقد بالرباط، فهي في نوفمبر 2023 فهي غادي تلغي هذا الحكم هذا الصادر اللي هو الحكم بالإعدام، وغادي ترجع القضية لنفس المحكمة بطنجة، وغادي تقول لها يجب إعادة النظر في هذه القضية هذه بهيئة مغايرة، يعني ديك الهيئة اللي حكمات بالإعدام تم تغييرها وعطاوه الهيئة أخرى. إذن فهنا من بعد ما تعاد النظر في هذه القضية هذه
فالهيئة اللي هي تغيرت، الهيئة الجديدة، فهي غادي تنهي هذا الملف هذا بتأييد الحكم الأولي، يعني الحكم اللي صدر على المحكمة الابتدائية وعلى محكمة الاستئناف اللي هو الإعدام، لأن هادو لابساهم، يعني الجريمة لابساهم، حيت ما كاينش شي طرف ثالث، هما بجوج اتفقوا يعني واتفقوا انهم يصفيوها ليه. علاش؟ لان هذا انتقام من هذا الشخص فقط. اذا لذلك فالله يحفظنا. انتم كتشوفوا يعني كيف انه كيتم التنسيق لجرائم، كيف انه اشخاص يعني كينجحوا في انهم يقضيوا على بعض الاشخاص اخرين بدم بارد، باش انك تقتل الشخص وانك تمشي وتقطعوا طراف وانك تحرقه وتكب عليه المقاطع. راه خاصك تكون يعني منعدم الاحساس، ما بقاش عندك الاحساس بصفه نهائيه. اذا فوالا، شنو رايكم في هذا الشيء هذا؟ خليوه ليا في التعاليق وشجعونا في هذه القناه هذه. ومن هنا لتما كنقول لكم شكرا بزاف على المتابعه، والى حلقه اخرى وفيديو اخر باذن الله. السلام عليكم.